iman yang oleh zaman ini. الله أكبر.
قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون فلا كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة ما شاء الله هم فيها خالدون ما شاء الله والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها साहब ने बड़े ही किराने अंदाज